شويه احنا نحبوا كل شيء، كره باهيه وجميله والقاب وتترويت وبرشا بونتوات. الخبر اللي قالوا دكتور صادق قحبيج منذ قليل على انه المغرب تستضيف، وين لقيتوا الخبر دكتور؟ في ذا اتلتيك، في ذي سان، فابريتسيو رومانو، معناها دي جون، معناها دي سورس فيابل على الاخر. واحنا نحبوا نثبتوا بس سكاي يو كي في الخبر هذا يو كي حاضر فورا مش قرار روحك هذوما راهو لي كوليس يقولوا. حاضر معنا زميلنا من المغرب، زميلنا الصحفي محمد تلاغي. مرحبا محمد. مرحبا حاتم، تحية طيبة لك كل الزملاء الكرام ولكل مستمعي ومستمعات ديوان تونس وكذلك حتى في المغرب. يعني شكرا لك. بغيت نقول واحد الكلمة خويا حاتم، يعني الشعب المغربي ولا يعجبه بشكل كثير زملاء التحليل في جميع المنابر التونسية اللي كيتابعهم يوميا من الألزاد، وخاصة التفاعل مع الرياضة الوطنية المغربية. يعطيك يعني الصحة. نبلغ لكم تحية بالإجماع. شكرا، سعداء جدا وسعيد جدا ايضا اني تقابلت معاك ومعناها ومحليك ونحبك برشا محمد، يعطيك الصحة على الخدمة الكبيرة ايضا اللي قاعد تخدم فيها في المغرب، وشكرا ليك لقبول الدعوة اللي جات مفاجأة. ما نسقناش، ما عملناش تنسيق قبل، ولكن فما اخبار مفيدة انه ان شاء الله المغرب نقولوا تستضيف نسخة كأس العالم 2030. تداول الخبر هذا موجود مؤكد؟ شنو هي المصادر؟ كيفاش تقبلتوا انتم الخبر هذا؟ اعطينا التفاصيل. نعم سي حاتم، الخبر تلقيناه يعني عن طريق بلاغ الديوان الملكي اللي زف الخبر بالنسبة للشعب المغربي قبل قليل. كان بلاغ للديوان الملكي وجاء بالشكل التالي أن مجلس الاتحاد الدولي لكرة القدم قرر بالإجماع اعتماد ملف المغرب اسبانيا البرتغال كترشيح وحيد لاستضافه كاس العالم 2030 لكره القدم. واضاف البلاغ ان هذا القرار يمثل اشاده واعتراف بالمكانه الخاصه التي يحتضيها المغرب بين الامم الكبرى. يعني كان بلاغ رسمي بالنسبه لجلاله الملك، زف الخبر بالنسبه للشعب المغربي، وكان تفاعل كبير بانه كان ملف وحيد بالنسبه للترشح ديال المغرب واسبانيا والبرتغال، واعلن بان المغرب رسميا حاضره ان شاء الله بالملف ديالها في 2030 اللي كنا ننتظروا يعني في لحظات، لان كان وصل الخبر تقريبا في 24 ساعه، ولكن من جاء بلاغ رسمي من الديوان الملكي صافي الامور تقريبا يعني وصلت بالصوره الحقيقيه. تقريبا الحلم مش تقريبا، هو مؤكد انه الحلم اصبح حقيقه بالنسبه للمغرب، سورتو خاصه بعد يعني نسخه 2010 اللي استضافتها جنوب افريقيا. بعد بقات المغرب يعني تجري كما نقولوا باش تنظم نسخه كاس العالم، وفي الاخير المغرب ستنظم 36 سنه منذ ان قررت المملكه المغربيه معناها الترشح لتنظيم كاس العالم. 36 سنه من الصبر، من الجهود، من المثابرة، من فهمتني الموارد المادية الكبيرة جدا اللي اتحطت على ذمة الرياضة، من العزيمة. معناها المغرب عاشت عديد النكسات وعديد، نحكي لك في التنظيم وقت اللي الناس كل كانوا يستناوا المغرب هي باش تنظم، تعطات من الاول لامريكا وبعد تعطات لفرنسا وقت اللي كان الدوسيي ماروكان معناها قوي برشا، معناها كان عندهم ليزاتو الكل. الحمد لله ربي ظهر الحق اليوم. معناها المغرب عندها فهمتني فرصة كبيرة محمد توري معناها الانجازات في الرياضة. محمد تلاغي مازال حاضر معنا زميلنا الصحفي من المغرب، والله تقبلنا الخبر يعني بكل فرحة. لهنا الدكتور صادق قحبيجي اعطانا الخبر، يعني اتصلنا بيك اليوم. المغرب بالملاعب بالمنشآت الرياضية، ونعرف اهتمام كبير لكرة القدم والرياضة عامة بالنسبة للمملكة المغربية. أنا قبل 7 سنوات مش نسأل سؤال مباشر لمحمد تلاغي، المملكة المغربية جاهزة لاستضافة كأس العالم 2030؟ فعلا بالنسبه كاين مشروع رياضي. تلاقيت معك صديقي حاتم، تكلمنا في فترات سابقه يعني تقريبا اكثر من سنه. كانت الصوره واضحه بالنسبه نقدروا نقولوا الاستراتيجيه بالنسبه لجلاله الملك، وكاين واحد الشخص كيفعلها على ارض الوجود اللي هو فوزي القجع. يعني لما كتحط الصوره كتلقاها على ارض الوجود مع رئيس الجامعه الملكيه المغربيه فوزي القجع. بالنسبه للملاعب انت تعرف بانه حاليا يعني كاين مرحله ثانيه من بناء يعني الملاعب، لان تقريبا 2010 كانت انطلاقه وكان مجموعه من الملاعب اللي عطات صوره جميله بالنسبه للكره المغربيه. لكن دابا المرحله الانتقاليه الثانيه يعني اكثر ما انك تنافس افريقيا تنافس دوليا، لان كاين ملعب ابن بطوطه في طنجه اللي غادي يكون برقم كبير اكثر من 60,000 متفرج. كان ملعب الدار البيضاء الكبير اللي غادي يكون يخرج للوجود في الايام المقبله، لان كان تصريح بالنسبه لرئيس اللجنه اللي مختص بالملاعب البارح معنا في نفس المنبر اللي اشتغل معاه، قال لك بانه غادي يخرج للوجود خلال الايام المقبله ديال الدار البيضاء بطاقه استيعابيه 93,000
يعني بالنسبه للحضور الجماهيري، ولكن الجميع في الامر بالنسبه للبنيه التحتيه كاين استراتيجيه واضحه فيما يتعلق بالاكاديميات. يعني الجميع خاصه الاخوان ديالنا في تونس وفي باقي الدول المجاوره يعرفوا المعموره ويعرفوا اكاديميه محمد السادس، ولكن اكثر من ذلك كاين اكاديميه بنفس تقريبا المستوى، اكاديميه نهضه بركان، كاين المركز الفيدرالي بنفس الطريقه في السعيديه، كان اكاديميه الرجاء، اكاديميه الوداد، بالاضافه لالتحاق باقي الاكاديميات المغرب. يعني كان استراتيجيه واضحه بالنسبه للبنيه التحتيه اللي غادي تكون حاضره ان شاء الله وتشرف المغرب وكذلك تشرف الاخوان ديالنا في تونس وباقي البلدان الافريقيه. ان شاء الله اكيد. محمد تلاغي صديقي شكرا ليك، يعطيك الصحه والف الف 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 مبروك للشعب المغربي الشقيق، وحاجه ترفع الراس. خلينا نكونوا فخورين جدا بهذا الانجاز، واكيد باش نكونوا على احر من الجمر انه نستناو المغرب باش تنظم بطبيعه نسخه كاس العالم 2030 وان شاء الله بالتوفيق. قاعد تسمع حسام الحاج علي. سالت محمد، نعرف محمد قريب جدا يعني ويعرف كل اخبار كره القدم المغربيه والرياضه المغربيه بصفه عامه. تسمع فيه كيفاش تحدث على منشات رياضيه والانفراستركتور. اليوم يعني ما هيش صدفه وليد الصدفه انه المغرب تستضيف كاس العالم. كما قلت لك المره اللي فاتت، قلت لك راي المغرب اليوم عملت خطوه كبيره برشا نحو العالميه. اليوم هذه راهو مش سياسه نتاع اتحاد ولا نتاع وزاره، هذه سياسه الدوله. هذه اعلى هرم في الدوله هو ينفستي في السبور، في الانفراستركتور. راهو ماهيش لعبه. راهو اليوم وقت اللي شفنا النسخه التاريخيه نتاع مونديال قطر، اليوم اللي باش يعمل بعدها يلزم راهو يساليني. واليوم المغرب تعرف اللي راهو البارة عاليه برشا. دونك سي فري مش باش تكون وحدها، لكن الماتشوات اللي باش يتعملوا في المغرب يلزم الناس كل تخرج توشيت، يلزم زيرو فوت. دونك انا نتوقع اللي قاعد يصير منذ سنوات في المغرب واللي باش يصير توا 7 سنين القدام، بحول الله المغرب باش تكون حاضره وباش تشرف مش افريقيا فقط، باش تشرف كل العرب. وان شاء الله نشاهدوا نسخه اخرى كما شاهدناها في الدوحه. امير بوراوي، سمعت الاخبار المغرب تستضيف نسخه كاس العالم 2030 وتعرف برشا المغرب وتعاملت مع انديه مغربيه وملاعبيه مغربيه. اليوم كما قلت حسام مش وليد الصدفه، اليوم المغرب تستضيف كاس العالم كما قال الدوك نربط ب 36 سنه انتظار، واليوم تحقق الحلم تقريبا. ساب في نورميمون بليزير كي تسمع اخبار كيما هذايا. انا كنت حاضر في كاس العالم في قطر، روعه، شرف للعرب الكل. معناتها اون اوتر فيرتي توا في المغرب معناتها باش تنظم كاس عالم. و جو سوي كونفانكو حاتم اللي المغرب باش تنجح معناتها بريسك لو ميم نيفو كو قطر، على خاطر نشوف في ايفوليسيون كبيره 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 في المغرب، في لي زانفستيسمون، في البنيه التحتيه، البنيه الانفراستركتور حاضرين ديجا من الكوب دافريك. ماني عندهم ديجا 3 استادات جدد، 24 تيران تاع اونترينمون، 24 تيران تاع اونترينمون دوك غير عاديين. عندهم 6 تيرانات اللي باش يستضيفوا كاس افريقيا، منهم 3 تيرانات جدد. معناها ديجا كي باش تنظم كاس العالم انت ماكش تنظم وحدك. دوك المغرب مش باش تكون مطالبه باكثر من 5 استادات، يعني 4 باش تختار احسن 4-5 استادات عندها. ما فما دي نورم يعرفهم حسام اللي في كاس العالم ما لازمكش استادات اقل من 40,000 متفرج. لازم 40,000 متفرج، لازم الاكسيسيبيليتي نتاعهم فهمتي، في اللوجيستيك، في التران، في الانترينمون، كل شيء موجود تو في المغرب. اون اتوندون باش يعملوا البروفه نتاعهم. ونزيد كان كلمه هاو نعطيها لك من تو 25 باش ننظم كاس افريقيا. جو سوي سور سيرتان اللي المغرب باش تنظم كاس العالم للانديه 27 28 باش تحضر باش تعمل كوب دو موند هذيك كومون سابيل اللي قبل تعمل. مازلنا باش نتناولوا الموضوع الاولاد موندياليتو صغرونا باش نحكيوا اكثر تفاصيل، لانه خذينا الخبر معناها تو دان كو جانا الخبر. دونك وكان معنا الصحفي المغربي محمد تلاغي مره اخرى. شكرا لي لقبول الدعوه والتدخل وتاكيد ان المغرب تستضيف نسخه كاس العالم 2030.